السلام عليكم الاخوان. ان شاء الله في هذا الفيديو فغادي نشرحوا لا تيوري دو ميكانيز ايمانتن. دونك الفيديو اللي قبل شفنا بزاف الفيديوهات على لانزيمولوجي على بيشيمي ميتابوليك اون جينيرال، كملناها درنا لي ليبيد لي غليسيد، درت لكم دي بلاي لي زاسيد امينو، درت لكم دي بلاي ليست عليهم، وهذه لا بارتي الثانيه منها اللي هي لانزيمولوجي. المهم نديرو اليوم في هذا الفيديو لا تيوري دو ميكانيز مثلا في الممسيين ان شاء الله. المهم مع ميكاليز راجل هو ومانتن راه سميتها علي متايب واحدة بنت فيميل. دونك كاين اللي تتحابو ميكاليز مانتن كامل راجل، دونك لا راه سي ان نون كومبلكس. المهم بطبيعة الحال قبل ما نبداو خصنا نشوفو لا ديفينيسيون، اش تقول لينا هاد لا تيوري ولا اش توصل لينا. كما تشوفوا la définition كتقول لك l'équation de Michaelis maintenant c'est une équation، يعني هاد Michaelis قد لنا واحد العلاقة رياضية. c'est une équation permet de H de décrire la cinétique d'une réaction catalysée par une enzyme. نوقفوا هنايا. اش تنقصدو بالسينيتيك؟ السينيتيك هي بحال قلتي شي حاجة اون موفمون، يعني شي حاجة اون موفمون راه تحسبوا لها لا فيتيس. دونك تعطينا دي فيتيس، واحد permet de décrire la vitesse إن صح القول دين رياكسيون كاتاليزي باغ اون انزيم. هاكا نشوفو واحد لا رياكسيون السرعة ديالها. بطبيعة الحال سميتو لي رياكسيون تيخصنا ديما ان انزيم، ديما بيخصنا ان انزيم. المهم اللي هو اللي تيحفز ليا لا رياكسيون. سي تري بيان. دين رياكسيون كاتاليزي باغ اون انزيم اجي سور ان سبسترا. شنو هو السبسترا؟ السبسترا هو داك اللي تيتهرس وتيبدا تيهرس فيه لونزيم وتيتفاعلوا لونزيم باش يعطوني ان برودوي. باغ اكزومبل انت السبسترا مثلا ناخذ دي سبسترا مثلا المقادير ديال الكيكه. المقادير ديال الكيكه راه عارفينهم كاملين، الماء الزيت دانون ايتترا. لونزيم اللي بي سميتو اللي بي كاتاليزيك هاد لي رياكسيون هاد سميتو هاد البيض والدقيق اللي قلنا لي سبسترا هو العافيه باغ اكزومبل، وبتعطينا في الاخر كيكه اللي هي لو برودوي. سي تري بيان. هذا سي ان بون اكزومبل باش تفهموا مزيان اش بنقصدو بالسبسترا، اش بنقصدو ببرودوي، اش بنقصدو بانزيم. سي تري بيان. دونك هاد لا رياكسيون هادي كيما قلت لكم il relie تلصقنا لا فيتيس stationnaire initiale de la réaction. نقصدو بالكلمة بالصفر نقصدو بها لا فيتيس stationnaire initiale على لا فيتيس تتكون كونستانت فواحد لا بيريود. المهم دابا نشوفو داكشي اون ديتاي دو لا رياكسيون على كونسونطراسيون انيسيال. بطبيعة الحال فاش تكون يلا تندير لي برودوي ديالي بطبيعة الحال لونزيم سبسترا نشوفو داكشي كيفاش غيكون اون سبسترا اي دي بارامتر كاركتيرستيك دو لونزيم. المهم كيما تشوفو معايا هنا خصكم تركزو معايا بزاف. دونك نبداو. دونك كيما كتشوفوا معايا كيما قلنا عندي ان انزيم بلس ان سبسترا. سي تري بيان. تعطيني او اس. او اس اش دابا نقول لكم شناهي، وتعطيني في الاخر او بلس بي. كاع لي رياكسيون شيميك تيمروا من واحد ليطاب انترميديير. فهاد لا رياكسيون ليطاب انترميديير اللي عندي هي او اس. سي تري بيان. دونك اس هو سبسترا، او هو لانزيم اللي بيكاتاليزي ليا سميتو لا رياكسيون. تعطيني انزيم سبسترا يتفاعلوا بيناتهم، تعطيني انزيم بلس برودوي. الانزيم ديما تيبقى انزيم ما تيتبدلش. سي تري بيان. باش نمر من المرحله هادي لهاد المرحله ديال او اس، من او بلس اس ل او اس ناخد كا بلس ان، ولا بترجع كا موان ان. دونك هاد ليتاب سي اون ايتاب ريفرسيبل، يعني يمكن ليا نمشي ويمكن ليا نرجع. اما هادي لا اي ريفرسيبل كا بلس دو. بطبيعة الحال لا قديت برودوي اس تيتقادا، دونك ميمكنش عليها نرجع. دونك سي تري بيان كا بلس دو. غتقول لي اشنا هما كا بلس ان موان ان كا بلس دو. هادو اسيدي سو سون دي كونستانت دو فيتيس. سو سون دي كونستانت دو فيتيس. قلعو عليهم. هاد كا بلس دو عندها سمية أخرى كي تيسميها كا كاتاليتيك. كا سي ا تي. المهم كا كاتاليتيك عقلو عليها. المهم كيما تشوفوا معايا المي بيان ديالي ترسم لنا لا كونسونطراسيون هنا لو طون، يعني كيفاش كتبناها حولنا المي بيان. بطبيعة الحال السبسترا تيكون عندي كتير في البداية ديال لا رياكسيون تيبقى غادي تينقص، السبسترا غادي تينقص، بطبيعة الحال البرودوي غيبقى غادي تيكبر، يعني غادي تيتزاد.
ولكن هذاك او اس تيطلع واحد شويه تزاد لا فيتيس من بعد تيولي كونستون تيقعد هنايا ان بلاطو تولي بلاطو او اس. دونك هذا اللي بنا ندرسوه حنايا علاش تيبقى هكاك. دونك سي تري بيان حنا نعرفو ليتاب الاولى سي اون ايتاب رابيد ليتاب الثانيه سي اون ايتاب لونت. دونك ليتاب لونت هي اللي نخرج منها الفيتيس بطبيعه الحال حنت لونت يمكن لي نحد الفيتيس. اما بالنسبه ليتاب رابيد هذاك الشيء راه سريع بزاف راه خاصها ماتيريال بزاف ولا محال كاع واش تحدد تما الفيتيس لانها صعيبه بزاف اللي لقاوها. المهم نجبدو لا فيتيس من هنا v la vitesse égale k plus 2 اللي هي لا كونستون دو فيتيس بطبيعه الحال باش نمرر من او اس لهاد الشيء هنايا فوا لا كونسونطراسيون دو او اس. هاد لو كومبلكس هذا كومبلكس او اس سي تري بيان. بعد خصني واحد الحاجه اخرى باش ندرس مزيان الفيتيس شناهي هي كا ام. اش نقصدو بكا ام؟ كا ام هي لا كونستانت دو ديسوسياسيون سي اون كونستانت ميكاليين. المهم كا ام سي كونستانت دو ديسوسياسيون ديال ديال او اي اس. بطبيعه الحال او بلس اس تيتلصقوا من بعضياتهم تعطينا او اس ولكن كا ام تتفرقهم كما تشوفوا معايا لا كونسونطراسيون دو او فوا لا كونسونطراسيون اللي هو l'enzyme فوا لا كونسونطراسيون دو سبسترا سور لا كونسونطراسيون دو كومبلكس او اس مجموعين. دونك كا ام هي لا تسمى كونستانت دو ديسوسياسيون يعني تتفرق او على اس و اس على او بطبيعه الحال. دونك الا كانت كا ام كبيره راه غادي لافينيتي مع السبسترا لونزيم غتكون قليله يعني ما غيتلاصقوش مزيان. اش نقصدو بلافينيتي يعني السبسترا ما يلصقش مزيان في لونزيم لافينيتي تولي قليله. ولا كانت كا ام قليله فراه لافينيتي مع السبسترا لونزيم تكون كبيره. سي تري بيان ما تكونوا فهمتوا هاد القضيه. دونك ندوزو دابا ليكواسيون نحلولوها مزيان. دونك باش نجبد ليكواسيون ديال ميكاليزي مانتن حطوا لنا بطبيعه الحال القواعد تنتبعوهم. ماشي تيقول لك لو سبسترا يعني المقادير اللي تدير اون ديبي تدير في البدايه ديال لا رياكسيون est toujours en très large excès par rapport à la concentration de substrat ديما la concentration ديال par rapport à la concentration en enzyme pardon يعني راه ديما la concentration de substrat تكون كبيره par rapport à la concentration ديال l'enzyme. التركيز ديال السبسترات يكون كبير بزاف على التركيز ديال l'enzyme. دونك يمكن لي ندخل دابا ديريكت في لي رياكسيون ديالي وفي لي زيكواسيون باش نقادهم. تكون عندي كا ام اللي هي لا كونستانت دي ديسوسياسيون او اس هي اللي تنقلبوا عليها لا كونسونطراسيون ديال او اس. اما لا كونسونطراسيون دونزيم اي دو اس يمكن نجبدوهم بطبيعه الحال تيخصني دي كونسونطراسيون دو كونسيرفاسيون اللي هما هادو دي زيكواسيون دو كونسيرفاسيون باردون. هادي ريلاسيون يعني او كاين اللي تيكتبها الانزيم كونسونطراسيون دونزيم هي لا كونسونطراسيون دونزيم توتال كاين اللي تيزيد حدا هاد او توتال هكا مي حنا عارفين التوتال اللي قلتها لكم اللي هي ايكال او زيرو موان او اس. المهم هادي سي كونستونت دو كاين اللي غايقول لك لا خصك دير بلوس حيت او يعني لونزيم داك اللي كان في الانيسيال مع او اس اللي لاصق مع لونزيم اللي لاصق مع السبسترا باردون راه تيشكل لنا او توتال بيان سور صحيحه ولكن هادي سي اون ايكواسيون دو كونسيرفاسيون هذا الماط هنايا على درت لنا موان. وبطبيعه الحال لا كونسونطراسيون دو اس سبسترا هاو السبسترا اللي هو زيرو طرزو ليها هكا يعني لا كونسونطراسيون دو سبسترا انيسيال على تنزيد زيرو و زيرو كذلك على انيسيال ديال لونزيم. سي تري بيان موان او اس بجوجهم. اي هو بالنسبه الى عوضتي تجي كتب هاد او هنايا او اس هنايا بهادشي اللي تيساوي وبتخرج لك واحد ليكواسيون اللي ماشي ديال الميكانيزم مثلا ديال شي حد اخر. المهم تيخصنا اون هيبوتيز سامبليفيكاتريس. هاد ليبوتيز سامبليفيكاتريس مهمه بزاف. حنا تنعرفو كو او اس هاد او اس هذا لا كونسونطراسيون اون انزيم مع السبسترا راه صغيره بزاف مع على لا كونسونطراسيون انيسيال دو السبسترا. علاش نشرح لكم دابا انت فاش دير السبسترا كثير غادي يلصق في لونزيم ولكن ما تيلصقش كاملو اون ديبي دو لا رياكسيون بطبيعه الحال ما يمكنش يلصق السبسترا كامل في لونزيم عليها فراه لا كونسونطراسيون دو السبسترا اون ديبي اللي درتي في الاول راه بتكون كبار من او اس يعني او اس بيكون قليل كونسونطراسيون ديالو. دونك غيكون قليل يعني يكون قل من واحد قليل بزاف يعني بحال قلتي بلا نيجليجيوه بعد ما نديرو به. دونك هذا مو اس ما كايناش اعتبر صفر تما. المهم la concentration de S est très grande, c'est très bien, en début de la réaction. Les variations de S, يعني du substrat, sont négligeables.
وانت عندك طون ديال السبسترا درتي هذا باغ اكزومبل تحيد منه 4 لي موليكول، واش غادي تعتبرو تغيير؟ ما تعتبروش تغيير. دونك راه لا كونسونطراسيون ديال السبسترا يعني توتال ايكال اس زيرو، هي تبقى ديما اللي حطيتي في الاول، يعني راه اس ايكال اس زيرو. وتنعوض في كا ام، ساهله فاش نعوض في كا ام. تنعوض او بالقيمه ديالها حيت او مختلف على اس. او تتساوي ليا او زيرو موان او اس فوا اس. اس غنعوضها اس قلنا ايكال اس زيرو، هاهي اس ايكال اس زيرو، دونك هي اس زيرو هنا سيغ او اس. سي تري بيان. انشر لي نعم اسيدي الفوق اضرب كا ام هنايا، نشرو الفوق حنايا نبقاو هنا هكا بشويه. كا ام في او اس بطبيعة الحال، ها هو الفوق بقى ليا هو ضربتيه في هكا راه بيعطيك في انايا راه هو بيبقى نفسو. نشر هاد الشي، غنتنشر اس زيرو ضربها في او زيرو عطاتنا هكا موان او اس اس زيرو. سي تري بيان. دي او اس اللي تنقلبو عليها لهاد الجي، جهة او اس اللي هنا يعني اللي مع كا ام، هاديك الجي حنا نقلبو على او اس، دونك ديما نجمعوها مع بعضياتهم. دونك عقلوا على هاد الميكانيزم اللي غادي يبان هنا هكا، لانه ولا تستخدمو من بعد في لي زينيبيتور من بعد ان شاء الله. المهم ها او اس عندي هنا او اس هنا اس زيرو كا ام، تنعملو ب او اس، تنعمل بها او اس كا ام بلس اس زيرو، وهنا او زيرو بطبيعة الحال اس زيرو ديما تتبقى. دونك لا كونسونطراسيون دي كومبلكس او اس ايكال هادشي هنايا، وتطيح هادو هنايا تديهم. ها انت لقيتي التعبير ديال او اس باش تجبدو. ديما او اس تنعوضو بدي فالور كوني باش نحسبوهم. بطبيعة الكونسونطراسيون دونزيم اس زيرو غتكون عندكم، اس زيرو غتكون عندكم، او زيرو غتكون عندكم، كا ام تاهي و اس زيرو. المهم ديما هادو ديما او اس تقلبو عليه بدي فالور اللي عندكم. اونسي كو حنا عارفين كو لا فيتيس اللي عطيتكم في الاول ايكال كا بلس دو لا كا كاتاليتيك فوا لا كونسونطراسيون دو او اس، تعوض او اس بهاد الشي هنا لا فيتيس. دونك في ايكال كا بلس دو تعوض او اس بداكشي ديالها. سي تري بيان، لا عوضتيها باش تكتب هداك الشي نيت اللي هنا. او من بعد هنايا اش تيوقع؟ عاد تقول لي واه فين مشات اس زيرو؟ ساهله سيدي محمد، تتشد الفوق ولتحت وتقسمهم على اس زيرو. الا قسمتي الفوق على اس زيرو بطبيعة الحال عندك الضرب، راه هاد المقام تيكون موحد، يعني راه اس زيرو تمشي مع اس زيرو بعطيك ان في زيرو. المهم غتبقى او زيرو الفوق. لتحت لا قسمتي على اس زيرو عندك بلس، دونك اس زيرو على اس زيرو بتعطيك ان، ولكن كا ام على اس زيرو بتبقى كا ام على اس زيرو، دونك كا بلس دو او زيرو كا ام بلس هكا بتعطيكم تخرج لكم بلس ان ليكتيف. المهم ليكواسيون دو ميكانيزم هكا التعبير ديالها. كاين اللي هاد الفوق تيبدلو بفي ماكس، تما نقول لكم علاش وكيفاش لقينا في ماكس. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا. ندوز دابا لحاجه اخرى. تري بيان. دونك ملي عرفنا ليكواسيون ديالنا كيفاش دايره هي اونسي كو، هادي هي ليكواسيون دو ميكانيزم مانتن. دابا غادي نحطو جوج لي زيبوتيز. نبداو بالاولى باش نخرجوا لا كورب ديالنا، حتى هاد لا فيتيس بتعطينا سو فورم دو كورب بتعطينا. سي لا كونسونطراسيون دو سبسترا بتكون كبر من كا ام، يعني لا كونستونت دو ديسوسيسيون اللي قلنا. الا كانت هاد القضيه هكا سا سو سينيفي كو كا ام سور اس زيرو راه قل من واحد، وانت بطبيعه الحال اس زيرو عندك كبيره، ولا قسمتي كا ام مثلا على اس زيرو راه يكون قل من واحد. 0.000، شوف شحال من صفر عاد واحد تلقى، دونك قل بزاف من واحد. دونك في تتعوض في لا فيتيس ديالنا اللي هي لا فيتيس كا بلس دو او زيرو ايكال في ماكس. علاش؟ هادي راه سيت اون كونستانت، يعني بحال قلتي لونزيم توصل للخدمه ديالو ماكسيمال بانه تيكاتاليزي السبسترا، يعني كاع لي سيت ساتورا. هادي هي تقصدو بها في ماكس، يعني كا بليس دو السرعه ديال سميتو فوا لا كونسنتراسيون دونزيم، يعني في ماكس وصل لونزيم ما تقادش. ولكن بحال قلتي السبسترا ملي تعتبروا انه كثير عليه راه بحال دابا نشرحها لكم في الاخر ديال لا فيديو كيفاش تيوقع الميكانيزم من الهضره ما تفهموش مزيان. المهم قال في ماكس وتتعوض في ايكال في ماكس كا ام كونسنتراسيون دو اس زيرو بلس 1. سي تري بيان. كما تكونوا فهمتوا هاد ليبوتيز الاولى. ليبوتيز الثانيه، الحاله الثانيه اللي عندي ديك اون ديجا اللي بحرا لقينا في اللي ايكال فيتيس ايكال في ماكس كا ام اس زيرو بلس 1. غادي تجي وغادي دير سي اس زيرو لا كونسنتراسيون دو سبسترا انيسيال ايكال كا ام. الا كانت تتساواو اش بتعطينا هاد القضيه؟ الا كانت تتساواو دونك سهله،
تعوض في لا رياكسيون ديالنا. قلنا كائم تساوي اس زيرو، ايوا كائم معوضة ب اس زيرو، وقسمنا مع سيدي اس زيرو على اس زيرو تعطيني ان بلس ان صافي في ماكس يكال سيغ دو. دونك حنا وصلنا للنص ديال لي فيتيس باغ اكزومبل. دونك هادشي الا بغينا نمثلو في ان كوربا كيبغا تخرج ليا ها لا فيتيس في ماكس عندي، ها في ماكس سيغ دو غنمثلها ميكانيزم مثلا كيرف ولا كورب. المهم هنا تنحطو لا كونسونطراسيون دو سبسترا، وهنا الفوق هذا اللي فيرتيكال تنحطو لا فيتيس. دونك في ماكس هي اللي الفوق هنا عندي، في زيرو يعني فيتيس انيسيال ايكال في ماكس، وهنا فيتيس انيسيال ايكال في ماكس سور دو، ولا ان سور دو في ماكس بحال تعطيني كا ام كونستانت دو ديسوسياسيون فونكسيون دو سبسترا. سي تري بيان. دونك هادي هي لا كورب، هادي الشيء بالزرق. هادي واحد الحاله اخرى ما درتها لكمش هنا، فاش تكون يقدر كا ام كبر من في سبسترا كونستانت سبسترا. ما تعجبنيش انا هاديك القضيه باش نقول هاد الهضره هادي. المهم هاد جوج لي كان لي مهمين. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا. هادي هي ليكواسيون دو ميكانيزم مثلا شفناها، وشفنا كيفاش نخرجوا في ماكس اي في ماكس سور دو فونكسيون بطبيعه الحال نخرجوا حتى كا ام معاهم. ودابا غنشرح لكم اشنا هي في ماكس اون ديتاي. دونك نتمنى تقبلوني هاد ليكسبليكاسيون البسيطه اللي غنديرها بوسائل اللي هي موجوده حدايا لان مكاينش في البيرو ديالي. المهم عندي في ماكس بطبيعه الحال، ها هي في ماكس سور دو لا كورب ديالي ديال الميكانيزم مثلا كا ام اي لا كونسونطراسيون دو سبسترا. علاش ترسموا لا كورب اون فونكسيون دو كونسونطراسيون دو سبسترا؟ بطبيعه الحال حنا قلنا ليبوتيز ديالنا السبسترا تيكون كثير، نعتبروا بان لا كونسونطراسيون ديالو كبيره، البرودوي باقي ما تقادش. المهم سي تري بيان كما تشوفوا معايا هنايا في هاد ليطاب هادي تنوصل هنايا تيكون اون ديبي دو لا رياكسيون بطبيعه الحال. هنايا تيكون عندي لونزيم، نعتبروا لونزيم هو هذا باغ اكزومبل، ها لونزيم ديالي فين جات لي ترسم بحال هكا. المهم وعندي السبسترا، ها هو السبسترا كما تشوفوا اوكيبي لونزيم، كاين واحد شويه سبسترا هنا. دونك سي تري بيان لونزيم خدام على راحته. ولكن في ماكس اللي هي هنا الفوق تيولي نعم اسيدي لونزيم هكا، لونزيم ها هو. حيت قلنا ليبوتيز ديالنا باش جبنا في ماكس تنعتبروا بان السبسترا راه اون تري اون يعني اون اكسي كثير بزاف الكونسونطراسيون ديالو. لونزيم عندي هنايا لونزيم هكا اسيدي كاع لي سيت ديال لونزيم عامرين، عامر داكشي، وباقي لونزيم وباقي السبسترا باردون هنايا برا كثير تري لارج. يعني لونزيم هنايا في هاد الحاله خدامتي كاتاليزي في السبسترا باقصى حد، ولكن السبسترا راه كثير. بطبيعه الحال لي سيت ماشي تعمروا بالسبسترا تيتبوشاو، هادشي ما كاينش. لونزيم تيحول لك الملايين ولا شوف شحال ديال لي سبسترا على حسب لي زونزيم. المهم هو خدام ما غيتقادم سميتو هو تيوصل ليفي كاتاليتيك ماكس ديالو اللي تنقصدو بها في ماكس، السرعه القصوى ديالو ديال كاتاليزي اون رياكسيون. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشرح البسيط ديالي. دونك ما تنساش تايمي لا فيديو الى فيديو قادم ان شاء الله باش تشجعني نكمل دي فيديو اخرين. دونك الى اللقاء.